شلون نرجع. والله البارحة انا كتبت الشهد، شهد ابد ما ترد. فاجئت البارحة الشهد شلون مفجوره ودا تحكي. بوسات الام ناي، وارجوكم ارجوكم ارجوكم فكروا انه هذول الناس عندهم مشاعر، عندهم ضغوطات نفسيه، ممكن يكون مريض، ممكن يكون حساس. يعني اكو ناس تسعى حتى لهجمان البيوت والخراب، يدخلون علي، يدخلي على فلانه، قولي لها رجلك هيك مسوي. يابا ليش؟ ليش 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 تحبون تكيفون على هجمان البيوت؟ وليش ما تحبون تشوفون احد فرحان؟ وليش من اكو مشروع بالعراق ما حد يكيف؟ وليش من اكو ناس فرحانة وتتصرف بعفويه او لابسه الانتقاد يكون كلش، يعني راسا اي احد ما يعجبكم او يسوي لكم شيء راسا اول ما تضربوه بشرفه، راسا اول ما ينقد على السمعة. لا مو هيجي، قولوا لي انت ما حلوة. ذاك يوم وحده كتبت لي موسى انا كلش احبك بس شفتك ما عجبتني، هذا رايي. بس ما قالت لي وحده تكتب لي صوت الحمار. انتم ما تعرفين صوت الحمار لو ما احد من اهلك هو. حبيبتي احب الحمارات كحيوان بالعالم، بس شو اسمه يخونه تعبيره مثل هواي ناس. اجلكم الله، احبكم، اللي يحبوني انا هم احبكم، واللي ما يحبوني ان شاء الله يا رب تلتهم بالفلوس وبالسعاده ويفكوني يا من قلبي.